تفشت عناصر الفساد في مرافق الدولة بدرجة خطيرة أساءت إلى سمعة مصر في الداخل والخارج، وهددت سلامة الشعب ورفاهيته وأمنه، وأصبح الدستور الذي جاهدنا في سبيله وبذلنا النفس والنفيس حتى حصلنا عليه حبرا على ورق. ولم يكن الفساد وقفا على المرافق المدنية، بل تعداها إلى الجيش، وتآمر الخونة على جعل مصر بدون جيش كامل التسليح يذود عن حيادها إذا جد الجد، فلم نجد مناصا من منازلة الفساد والقضاء عليه أينما وجد، فقمنا بحركتنا السلمية معتمدين على الله وعلى تأييد شعب مصر الكريم بغرض أسمى، وهو تطهير مرافق الدولة وفي مقدمتها الجيش، وإعادة الحياة الدستورية الصحيحة في البلاد. وقد نجحنا بفضل الله ونعمائه، وبفضل تعاون الشعب معنا وتآزرهم وإيانا، فقضينا على ركن أساسي من أركان الفساد، وتخلصنا من فئة غير المسؤولين والخونة الذين بفضل مناصبهم دأبوا على خلق الجو المناسب لتنفيذ أغراضهم ومطامعهم. وليست حملة فلسطين وما حدث فيها من مآس ومخازن وما ذاب فيها من ضحايا ببعيد، وقد بدأنا منذ اليوم الأول في تطهير الجيش. أما عن المسائل الأخرى الخاصة بشؤون الحكم فنحن لا غرض لنا سوى مصلحة البلاد، ولهذا فإننا نترك أمرها للحكومة، على أن يكون مسلكنا متفقا مع الدستور وصالح الشعب. وإني إذ أنهي هذه الكلمة أطلب من الشعب الأبي أن يخلد إلى الهدوء والسكينة، وأن يثق في المستقبل وفي رجال الوطن، وأن يقوم كل فرد بواجبه كاملا، وأن يحاول إصلاح نفسه أولا، وأن يتعاون معنا في القضاء على الفساد وإصلاح كل معوج. كما أطلب منهم أن يوحدوا صفوفهم حتى نصل إلى ما نبغي من تحقيق أهداف الدولة كاملة. وقد قال تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم.